السلام عليكم، معكم الأخت كريمة. إلى هذه أول مرة تزوروا القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم الجديد يوميا إن شاء الله. اذا كما سبقت وعدتكم، قلت لكم باللي راح نرجع للحانوت هذاك تاع برج منايل ونصور لكم الجديد اللي عنده. اليوم جديد هو هاد service à table، هاوليك فيه بزاف تاع les pièces كما راكم تلاحظوا، هذاك الصحون تاعو، la soupière، وهذاك الصحن الكبير فيه les plats كبار، فيه la saladière. هاوليك اذا هذا يدير 1,400,000. هاوليك عندكم هاد le service à table، هاوليك هذا يدير 1,450,000. عندكم هاد le service à table كما راكم تلاحظوا، هذا يدير 1,400,000. هاوليك هاو الثمن تاعو. عندكم هاد ال service كذلك service à table يدير 1,450,000. هاوليك هادوما يجوا بلا service à café، وهذا يجي كامل طقم كامل، فيه قهوة حليب، قهوة كحلة، وفيه الصحون و soupière et tout. هاوليك هذا الطقم كامل. هذه la soupière تاعو. هذا service كامل فيه 8 تاع فناجل و8 تاع فناجل قهوة حليب وفناجل قهوة، وفيه 8 تاع الصحون، 8 تاع les bols، 8 تاع les plats. هذا كامل يدير 3,5 ملايين. وهذا شانيل كما راكم تلاحظوا، هذا service à table كامل، طقم كامل، هذا يدير لا 3,200,000. كاين هذا le service اللي كنت صورته من قبل، قلت لكم يدير 700، لقيته في الجرف. هنا كما راكم تلاحظوا راه يدير 550,000. كاين هدايا وكاين هذا. كاين هذا الكيسان تاع jus، هذا يدير 120,000. عندكم هاد الفناجل وحدهم، يجي فناجل و طبيسيات صغار تاعهم. وهذا الطاجين هذا يدير 350، هذا يدير 380 تاع لاتاي. هادو فناجل صغار يديروا 250 تاع لاتاي. عندكم هذا الطقم رائع جدا، هذا جديد، موديل جديد خرج، هذا يدير 480، يجي فيه طاجين les sous-tasses هادو كيما راكم تلاحظوا، يجوا ماشي تاع الزجاج تاع نحاس. هذا يدير 480، وهذا يدير 450. وكاين هدايا يدير 550. الفنجان تاعو كما راكم تلاحظوا يجي فيه الغطاء تاعو، يجي شغل طاجين هكذا، شوفوا يجي فيه الغطاء تاعو والفنجان هاوليك، يجوا بالالوان، يجي الموف، يجي ال vert وال bleu وال noir. هذا كذلك موديل جديد. عندكم هاد ال service قهوة حليب هاوليك، هذا يدير 1,5 مليون، يجي بطباسات كبار تاع الكاطو، يجوا فيه هاد الفناجل هاوليك، يجي فيه هاد الورد هذا يجي طالع هكذا، هذا يدير 1,5 مليون. جي فيه تقريبا وقيل 18 pièce. هاوليك كاين هاد ال service 250 وهذا 520، هذا 530. كاين هاد la cocotte هذيا كما راكم تلاحظوا تجي بالحمر inox، نوعية جيدة، دير 980 الف. هذه ترفد 8 ريتلات. كاينه هذه ترفد 6 ريتلات، دير 900 الف، inox كذلك. عندكم هادوما كذلك inox، هذه 450 الف. وكاينه هذه 520 الف فوق منها شوية، وهذه فوق منها كذلك كما راكم تلاحظوا، وهذه فوق هذه وهذه تحت هذه. هاوليك هذه دير 620 الف inox كذلك، وهذه كبيرة دير 780 الف. هاوليك من بعد هادو les cocottes هادوما يتماشاو معاهم، هادوما يجوا في الحمر. اللي تحب تشري اواني série كامل باش كما نقولوا حنايا تجهز la cuisine تاعها. هنا هاد المقله هذه بالغطا تاعها كما راكم تشوفوا vrai inox، هذه راهي دير 200 الف، وكاين اللي فوق منها دير 250 الف. كاين هذا طنيجره هذه تجي في plat، هذه دير 115 الف. كاين هذه فوق منها شوية 125 الف. كاين هاد ال plat تاع ال four يدير 60 الف. كاين هاد ال série هذه طنيجرات هذه فوق هذه كذلك تاع inox، راهي دير 500 الف. هادو كامل prix تاع ال solde. عندكم هاد ال série هذه تاع طنيجرات inox كما قلت لكم يتماشاو مع هادوك اللي وريت لكم دركا، كل وحده وال prix تاعها. الصغيرة كامل 140، واللي تحت منها 160، الكبيرة عليهم شوية 180، والكبيرة كامل هنا كما راكم تشوفوا 200 الف للوحدة. اذا هاد ال série هذه اللي حبيت ديرها كامل رائعة، واللي قالوا لي على inox، نقول لكم هذه نوعية رائعة، انا كي رفدتهم راهم تقال ما شاء الله. اذا كما قلت لكم هذه اللي حب تجهز الكوزينة تاعها، هادو هذا كامل جديد، وكذلك normalement فيهم les couleurs، لكن دوك هنا راني نشوف كاين الحمر. عندكم هادو ما حاويات تاع الحلويات، عندكم هذه الكبيرة كامل 450 هايليك، عندكم هذه هي 400، نروحوا للجديد بقاو معنا. كاين هذه 420 الف، كاين في ال doré وكاين في ال argent كما راكم تشوفوا، هذا جديد. وهذه كذلك جديدة 580 الف. شوفوا même اللون تاعها بزاف انه موديل جديد اليوم اللي تحل. هادو 580 الف هاليك، هادو باش ديروا فيهم الحلوة. كاين هذه شوفوا يعني تجي مسطحة، هذه 850 الف هاوليك، هذا كما قلت لكم جديد. هذه 580 كذلك، هذه 550. شوفوا تجي مسطحة تاع الحلويات. كاين هذه 250 الف هاوليك كبيرة. وكاين هادوما، كاين هادوما 450 الف، وهذه 250. ما قلت لكم هذا كامل جديد. عندكم هاد البقراج، هاد القرعة تاع الماء هذه قبل، هادو 520 الف هذيك، هادو يتماشاو مع هادوما. عندكم هاد الحلويات، هذه الحاملة تاع الحلويات 470 هامليك، كما قلت لكم يجوا مسطحين هاليك هاليك. وكاين هاد البقرات تاع لاتاي وحدهم 370 الف، وهادو 350 الف. كاين هادو ما تاع الكيك، هذه حامله تاع الكيك وطبسي كبير اللي تقدروا ديروا فيها الكيكه، وست طباسه متوسطين، هذو 200,000. هاوليك الثمن تاعهم. كاين عده اشكال، يعني الرسومات تاعهم كاينين متنوعين. كاين هاد السني هدايا، شوفوا هذا الصغير يدير 280، هذا الكبير يدير 330. هاوليك راه مغبر، لازم له مساح باش يكون في علمكم. وهذا 250. هاوليك سني، خاصة الناس الشرق دائما يسربوا القهوة تاعهم في السنيات. كاين هذا كما راكم تلاحظوا السكريه والكاس يديروا فيه المغارف تاع طراشن، يدير 350. كاين ابيض نحاسي، وهذا شفاف نحاسي، وهذا في ال blanc شفاف، وهذا في ال blanc معلوق. عندكم هادو اللي كنت سبقت ودرت لكم الصور، واليوم راني جبته لكم قدامكم تشوفوا بالفيديو. هذا القدرة تاعو، وهذه الكسكاس هاوليك ها كيفاش تجي، وهذه الغطاء تاعو نوعية جيدة ثقيلة. هذه 560، هذه حجم متوسط، فيها تقريبا واحد 8 ريتلات، وهذه 10 ريتلات، هذه 740,000. هذيك نفسها كيما الاولى، هيك تجي كسكاس قدره، لكن هذه تجي فيها كسكاس صغير، ويجي فيها هذاك الكسكاس كبير اللي يطيبوا فيه كل انواع تاع العجائن. هذه باش ديروا فيها الخضرة، ديروا فيها واش تحبوا، تقدروا même تفوروا هنا خضرة. هذيك بالغطاء تاعها دير 740,000، inox ثقيلة ما شاء الله. ال service هذايا قهوة حليب، شوفوا موديل جديد هاوليك، هذا يدير 300,000. يجوا فيه 6 طباسه تاع الكاطو، ويجوا فيه هادو ما les sous-tasses تاعهم. كاين هذه حامله الحلويات، هادو كيما راكم تشوفوا هامليك 3 pièces يجوا هنا، يجوا فيها زوج صغار هكذا، زوج صغار ووحده كبيرة. هايليك هادو يديروا 180,000. هايليك كاينه هذه دير 150,000 تاع الكاطو. هامليك كاين بزاف تاع les couleurs، هذه دير 150,000. هادو كامل les prix تاع ال solde. وكاين هاد السيريه يجوا فيها 3، واحد كبير بزاف كيما راكم تشوفوا هذيك، هذا الكبير، ويجوا فيه زوج صغار، واحد متوسط وواحد كبير، صغير شوية واحد كبير بزاف. هذا يدير 240,000. هادوما كاين هذا الكبير 12,000، الصغير 7,000، يعني ماشي صغير بزاف كيما راكم تشوفوا. وكاين هذايا ب9,000 هامليك. وكاين هذه تاع les crêpes ثقيلة نوعية رائعة، شوفوا هذه 150,000، و déjà راهي ثقيلة. كاين هاد الشوايه هذه اليدوية هذيك بالغطاء تاعها كما كنتو تشوفوا 280,000 هامليك. وكاين هذه 250، هذه تاع les crêpes، ديروا فيها les crêpes، ديروا فيها المحاجب، وديروا فيها frites omelette. هذيك نوعية جيدة ثقيلة تيفال. وكاين الكبيرة كامل عليها دير 280,000. اذا كانت هذه هي المجموعة تاع نهار اليوم. نتمنى تكون نلت الاعجاب تاعكم، ومازال كذلك كي حط جديد نزيد نصورو. نعاود نذكركم المحل هذا متواجد في برج منايل بالضبط، كيما حانوت تاع السرجان، كاين واحد ال centre commercial يعيطوا له السرجان. كذلك قدام سبيطار تاع برج منايل، ال service تاع الامراض الصدرية. هذا رقم الهاتف تاع صاحب المحل، اسمه تاعو الاخ فاتح، والرقم تاع الهاتف تاعو كما راكم تلاحظوا راهو مدون هنا في الورقة. اذا راح نتلاقاو في فيديو اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.